هذا فلتر حق هني. ها عطنا نتأكد من شنو؟ من الفلاتر. اوكي، هذه موازن الشمعة، هذه بس بالشمعات الأصلية تجي بسهولة التركيب، ما يتوهق الواحد فيها. شايفين؟ زين، شوفوا هو للأمانة يفترض يكون معلق، ولكن بما انه هذا شايفين ما نقدر نعلقه، لا يظل هني. بس ديروا بالكم لا يحط أغراض